سمحوا لي، ما جيت قلت لكم واش نجيب لكم، قهوة ولا نجيب لكم jus ولا نطيب لكم الفطور direct؟ جيب لنا قهوة وروح وجدنا الفطور باش نتغداو. ما كاش مشكل، دقيقة برك وتجي. انا هذا الراجل والله ما فهمت شنو راكي دايرت له باش راه هكذا. انا والله ما درت والو يما، هو اللي راه داير. من نهار خرجوا النتائج تاع l'ADN هو هكا، ما يخليني ندير والو، يدير كلش هو. ما فهمتش كيف. ما فهمتيش يا يما؟ راه حاب يدي الذهب تاعي يبيعو باش يخلص يشري الدار تاع l'AADL، وانت راح تمديه له؟ jamais ما نمدولوش، يدبر راسو، يدبر راسو من يخلصها. انا ذهبي ثاني تعبت عليه. عندك بك يا بنتي يسرقوه لك ويوخذك فيه. يسرقوا بوه عليك يا يما، نسيت بلاني مخبياتو عندك. راني داير حساباتي، ماني مخليه والو في الدار. خليه ما يخدم عليا ايامات ن reposer شويه، من بعد يولي يعقلو. شاطرة كي يماك، ما نخافش عليك. خسارة عليك يما.